يا صباح الخير ابو معن. حياك الله. هلا هلا. هلا والله. مصر واهل مصر واهل اسماعيليه كلهم. اهلا بك يا محمد، شرفتونا ونورتونا. شيرين جبانة مش عايزه تطلع. طيب صباح الخير وصباح الفل وصباح الياسمين. بدا نهارنا الحمد لله رب العالمين. افطرنا بالاوتيل، رحنا على منطقة بلاط عشان شوية تصوير هيك، بس ما صورت والله، انا شيرين صورت لي الله يرضى عنها. ورايحين هلا على بازار ترك. بازار ترك انتم عارفين يعني من افضل البازارات في اسطنبول. انا بالنسبة لي هو الافضل والاحسن، لانه حقيقة كبير واسع منظم مرتب، وبنفس الوقت ايش، مغطى. فبالمطر بالهاي ما عندنا مشكلة. بدأنا نستنشق أكسجين في إسبريسو لاب في منطقة ميرتر في اسطنبول. طبعا هو نفس فكرة ستاربكس بس صناعة تركية 100%. كل اللي الناس اللي صوروا فرجوني إنه في طوابير، الحمد لله الطابور اليوم خفيف. دخلوا الشباب يجيبوا لنا قهوة. آه شيرين دلوقتي اوكي. مبسوطة؟ قوي بجد؟ قوي والله. طب قولي لي ايه رأيك اولا بالخدمات بتاعت شركة رحال؟ بصي الاوتيل تحفه، تحفه بجد. وطبعا استقبال المطار ده تحفتين، لان الدنيا زحمه جدا وصراحه كنا هنتبهدل لما بجد يعني. فرق معانا بالذات الاوتيلات اللي في سلطان احمد لازم عربيه، نو واي. طيب اللهم صل على سيدنا محمد. استقبال المطار عجبك؟ جدا. واختيار الاوتيل؟ حلو قوي، حلو الحمد قوي لله. قوي. الحمد لا لله. والفطار تحفه تحفه تحفه. طيب قولي لي انتوا دفعتوا لاحمد رحال قبل ولا لسه؟ لا لسه، هو يعني دفع لعند علينا الوصول الدفع. اه. تمام. الله يهنيكم يا رب ربنا يسعدكم. يخليك. قول لي ايه رأيك؟ هاي. استقبال المطار ايه؟ ها؟ استقبال المطار عجبك؟ والله كله 10 على 10. بجد؟ ومبسوط من شركة رحال؟ جدا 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 جدا. هم لا والله. بجد احنا بقالنا سنتين بنتعامل معهم ممتازين الحمد لا لله. والله كل حاجه. الاوتيل اخباره ايه معاك؟ ايه؟ ايش اخبار الاوتيل معك؟ لا الاوتيل آه. حلو جدا. الحمد لله. الحمد لله ممتع. عجبك الفطار؟ الفطار الفطار غير عادي. غير الحمد عادي. لله. هاي. هاي. صحتين وعافية. الله يخليك. غير عادي. ابو معن وينك؟ وينك خليه لعينك. دفعفة تحفة. يعني ما شاء الله كل كيكة شكلها أذكى من الثانية. جينا على فيشكهانة، نزلنا عبد الله عند المطعم اللي بدنا اياه، وما شاء الله المكان جدا حلو. فيشكهانة بمنطقة زيتون بورنو، قريب كتير كتير على فندق هيلتون باكيت كاي. هذا مطعم الحلاوة اللي قدامي. لا حلو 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 صراحة. شكله في بازار هون.
حلو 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 المكان. مسكرين القعدات الخارجية لأنه شوي مطر. طبعا في باركينج تحت، هاي اوتو بارك. واضح تماما انه المكان جميل طبعا، والمطبخ مفتوح قدامنا، بتقدروا تشوفوا اللي بدكم اياه. مصر اكمك يعني خبز بطحين الذرة بدقيق الذرة. وبالصور ده ايه؟ خلاص الصور دو عشان اشوف اللي تحتيه. مش مشكلة، الصور دو قدام لا مع النخالة شكله. الصور دو رائع على فكرة. خليك معايا كمان. انا عم بصور لكم وبحكي لكم، وهي مقبلات جايبيها هدول ضيافة مني. اول طبق وصلنا شوربة الترهانة، هي عبارة عن شوربة خضار مجففة، عادة بيجففوها بالبيوت، رائعة جدا. ما بعرف لسه طبعا احنا أول مرة بنجرب المطعم، ما بعرف شو طعمها هون، ولكن شكلها بقول اوكي إن شاء الله. طلبنا بطاطا شيبس، صراحة شكلها قمة الإغراء. الشوربة عشان على ذوقي أنا وأبو معن كثير طيبة، احنا حبيناها كثير. شيرين ومحمد ما حبوها، مش عارف غير عن ذوق، عشان هم بحبوا الصلصة، ما بحبوش الصلصة قصدي. بتنجان كأنه متبل بتنجان وعليه قطع لحمة. هون بولونيز، معكرونة بولونيز. وطلبنا طبقين من الشريمس بومبا، شكلها قمة الإغراء صراحة. الحمد لله رب العالمين، الأكلة طيبة، خصوصا الشمس صراحة كان رهيب. الباستا كمان كانت فظيعة. الثاني هذاك اللحمة مع المتبل مش كثير عجبني، بس الباقي كله زاكي الحمد لله. مطعم ميت موت في اسطنبول، تحديدا في منطقة وادي اسطنبول، قريب جدا من مول وادي اسطنبول ومن فندق راديسون كولكشن. الحقيقة استقبالهم ممتاز، خدمتهم ممتازة، طعم اللحم مو خرافي، مش مو خرافي. أنا جربته بعمان، لا مش نفس المستوى أبدا. هون كتير أطيب، كتير. شوف اللون، الرز خرافي حقيقة، كتير انبسطنا. البقلاوة محشية بالآيس كريم مش طبيعية. حسابنا طلع تقريبا $80 حقيقة. أجزم بأنه يستحق وبجدارة. فرع وادي اسطنبول، ما بحكي عن أي فرع آخر. استنوا شوفوا نظرات السعادة عند أبو معن. صحتين وعافية أبو معن، لأنها فعلا كانت طيبة، وكل الأكل كان طيب. لما قلت ليلة ترابية ولقمة هنية فأراد أندلس، صحيح مطعم أراد أندلس مش أول مرة بنيجي عليه، هاي تاني أو ثالث مرة. الديكورات بتاخد العقل، القعدة كتير لذيذة، الخدمة ممتازة ما شاء الله لا قوة إلا بالله، الأكل مذهل عندهم. صحيح أسعار مرتفعة، هلا بحط لكم الأسعار، قائمة الأسعار رح أحط لكم إياها، بس حقيقة كتير كان طيب الأكل بكل المقبلات، الوجبات الرئيسية، كل شيء كان زاكي كتير، وكتير انبسطنا عندهم. وآخر إشي قضيناها ليلة طربية، كانوا الشباب فعلا مميزين، كتير انبسطنا هون، حقيقة كانت ليلة حلوة كتير. هذا سوق السمك بأسكودار، قريب كتير من محطة مرمراي
اسكودار. هذا من جوا في عدة محلات كلها مواد تموينية. هذا حافظ مصطفى على فكرة، طبعا أكيد رحنا حلينا عنده بالآخر. هون أفرجيكم أنواع الأسماك اللي عندهم، بس الإضاءة هون مش كتير عظيمة فما طلع التصوير كتير حلو، بس أفرجيكم هلأ. حنبدأ ناكل أول شي الشوربة كتير طيبة كانت، وبعدين أنواع السمك. هذا المزقيت عظيم كان بيتاكل زي ما هو كأنه بزر يعني لب بالمصري. وبعدين آخر إشي هذا السمك مش عادي طيب، هذا ليفرك اللي هو السي باس البحري، دايما نطلب دينيز ليفرك. وآخر شيء قدموا لنا ضيافة إرمكتة